بسم الله الرحمن الرحيم. تجلى العزم في الحزم، وصار شعارك الرسمي، فيا سلمان سر قدما ودع من جاء بالوهم، ولا يخدعك من هتفوا هنا وهناك بالسلم، فإن السلم قد يبدو بحذف اللام كالسم. فلا سلم ولا أمل تحققه بلا حسم، ولا حسم بغير السيف يقطع دابر الظلم، فإن السيف أصدق من حديث الوعد والزعم، وإن النار كامنة توقد باطن الفحم، وحين تهب عاصفة تراها باللظى ترمي، إذا لم تطف جذوتها بسيف الفارس الشهم، وإن القوم مثل خلية السرطان في الجسم، تغور فيحسب أن ذاك نهاية السقم، فتفجأه بفاقرة لكل عروقه تدمي، فجذ جذورها تبرى، ونق الجرح للرم لتأمن من غوائلها وتدرك غاية الحزم. جزاك الله خير.